اعمل بقى سواها بالبخار. في ناس عادي على فكره هتقعدي تقلبي فيها وبرده موطيه وحاطه الشياطه عادي، هتعمليها بالطريقه اللي قلتلك عليها برده عادي. بس هنا بقى حطيت شويه، حطي بقى كده شويه مكرونه على الوش. انا اصلا في العادي بحب الاسباجيتي اكتر يعني، بس لازم تحطي تنوعي كده وكده، عشان انا اصلا من الاطفال عندي ولادي يعني مش الاسباجيتي مش بيعرفوا ياكلوها قوي، فبحط برده المكرونه التانية. هنا بقى البصل بتاعي، بعشق البصل يا بنات مع الكشري، وولادي برضو بيحبوه، كلنا بنحبه صراحه. وهنا الصلصه بتاعتي ما اتسبكتش قوي يعني، اللي هي سايله برضو شويه، لان بتاعت الكشري لازم تبقى مش متماسكه، بقى تبقى سايبه شويه. احط بقى هنا شويه كده على الوش.